السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم شباب؟ شلون صحتكم؟ وإن شاء الله تكونون بخير. طبعا هسه شباب هسه راح أحكي لكم قصة أنا وصديق عبد الله وشلون تعاركنا ويا ولية، يعني عصابة كانت. فشباب قبل سنة قبل أن نبدأ بالقصة اللي بنعطيكم شغلة، تدوسون زر الاشتراك وتدوسون زر اللايك على مود أعرف أنكم شاهدتم هذا المقطع ونكمل بالمقاطع. ويلا بينا وبدون ما اطول عليكم يلا بينا ندخل بالحلقة. السلام عليكم، شلونكم شباب؟ شلون صحتكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. انتم تدرون انتم بيا انا احكي لكم قصص من القصص دي، لانكم انتم ما جاي تعلقون. علقوا على اقل تعليق واحد اقدر اسال انشر تعليق، انا انشره، اي مهما كان عدد التعليقات انشره. المهم شباب، فبوقتها كانت الدنيا شتاء، يعني مثل عاد هسه شتاء، بس قبل كان شتاء اقوى، يعني أمطار غزيرة وكل شيء. فبوقتها كان يوم خميس، ما خلوني أهلي أغيب، لأن أنا الأربعاء غبت. فالخميس خلوني أداوم غصبا وما عندي، فداوم الشباب. وبوقتها شعبتنا ما مداومة، بس أنا وصديقي عبد الله اللي صار لنا 5 سنين أصدقاء، وأني ونبو ويانا كرار اللي أنا وياه أصدقاء سنتين، وشعبة ألف مداومين من عندهم بس 3 طلاب، شعبة جيم طالبين، والسادس 5 طلاب، الرابع 4 طلاب مداومين. أما الأول والثاني والثالث هذول عطلة من الإدارة، عطلة. المهم شباب، فصارت مطر قوي، طاح طوف طاح مطر هيج فيضانات ترست المدرسة. فبوقتها شباب الإدارة طلعتنا للبيت، فإحنا عندنا مشكلة. أنا بيتنا بال7 كيلو، هو اللي هو أنا بيتي بال7 كيلو ومدرستي بال5 كيلو. هاي مناطق من محافظات العراق، خاف يعني ما تدرون. المهم شباب، فبوقتها أنا وين أنتظر أنا عند أبويا؟ أنتظر يم الحديقة، أكو حديقة في صف المدرسة أنتظر وياها. فعبد الله شي يسوي وياي عاد، وياي يجي يعني شوي نحكي ويوفر الهم من عندي. كرار يروح على بيتهم لأن بيتهم شوي بعيد، وباقي الطلاب ما نعرفهم. يعني احنا نعرف عنهم بس شغلة واحدة، مستهترين ويدخنون ومسوين عصابة. باقي الطلاب بس الرابع لا، الرابع طلعوا. المهم شباب، فشباب بوقتها انا وعبد الله رحنا على الحديقة كالعادة. ترى راح البيت شعبة ألف وشعبة جيم والسادس هيك هم مسوين عاد عصابة هم هذول. وخاف تسألون وين السادس الشعب الثانية؟ احنا السادس بس شعبة واحدة، لأن الخامس 3 شعب. شو تريدون بعد النوم؟ يعني كسالة يعني كسالة أقفل. المهم شباب، فإحنا رحنا على الحديقة وأنا ضايج وما أقول. فشافونا هم عصابة مكونين من 10 أفراد، فشافونا قالوا لنا تعالوا. قلنا لهم تعالوا، عصبهم علينا وجونا، غصبا ما عنهم يجونا طبعا. المهم شباب، فشنو قلنا لهم تفضلوا شو تريدون. أنا قلتها وأنا ضايج ومالي خلق، لأن حنتظر أبويا ساعتين ونص، طلعونا ب2 كيلو ونص من الله لا ينقل. المهم، فشنو قالوا لنا اسمعونا لازم تختارون واحدة من الاثنين، لو تنطونا فلوسكم ها لو نضربكم. فأنا بوقتها معصب، يعني مثل ما قلت لكم معصب وما له خلق، بدون أي تفكير قلت لهم تاكلون ما أقدر أقولها، تاكلون خير تفهمون. فقلت لهم هيك، وقلت لهم ما انطوا ولا شيء، تريدون تتعاركون تريدون تدورون كونه تعالوا لي. والله هذول عصبا. عبد الله قال نفس الكلام من شافني هيك ودور مكانه، قال نفس الكلام. فالمهم شباب، هم قالوا يلا شوفوا لنا. اني يعني بعادتي يعني شوف شباب هاي اداة الرسم، فاني بعادتي اجيب يعني سكينة هيك، يعني مرات يعني اجيب يعني ام الياي، بس ام الياي كنت منطيها لعمي، يعني لعمي لابنه، مو عمي لابن عمي. كنت منطيه لان محتاجها بعركه لابن عمي، مو لعمي. المهم، فوقتها شباب
كنت جايب وياي شغله. هاي بابا، هاي بابا يا شباب، هاي مالت الرسم. عرفتها؟ هاي بوقتها كنت شايله. فشنو سويت؟ هيك اصبر انا ارجعها على مود اوريكم اللقطه. هيك شباب، كان اقول لهم يلا تعال. هديت الجنطه شباب، شمرتها بالقلب. عبد الله جبت شمرها بالقلب حمرتين. هيك سويت، فتحت الجيب، كان اقول لهم اصبروا لي. كان هم شعب انا اطلع الفلوس، انا بدي اعطيهم اياها. كان اقول لهم كان اطلعها هيك اسوي واقول لهم تعالوا. هم كذا ما يخافون عصابه. وخاف تسألون على عبد الله. عبد الله ايش سوى؟ عبد الله افلكم. عبد الله مو سوالف مال سكاكين وهاي السوالف، بس يدور امكانات. حق لحالي زلمه. فايش سوى؟ جاب له خشبه، لقاها هيك بصفه ما ادري شلون. سبحان الله، حبالك هي جا تقول له انا جيتك على موت شيني وتضربني بيه. المهم جابه، وهاي الخشبه بيها يعني بسامير شوي. فقال لهم تعالوا وياي حماتي، وانا شايل الشفره، وقلنا لهم تعالوا. فقسموا 5 علي و5 علي. أنا بالشفرة ما عندي رحمة، ما عندي شيء. هاي اجولي أول واحد اجاني، كان شنو؟ هيك بالشفرة وبطح على هاي قاقلته. هاي من هنا يشق ايده. كان يقعد يقول ايدي ايدي من الله يعطيك، وقام عاد شنو يبكي. فاجاني الثاني، سويت له نفس الحركة بس باليد الثاني. يقول ايدي، وهماتين قام يبكي. كان شنو يجي الثالث، ردت اسوي له هالحركة. كان هيك شوية ينخذ يشمس من وجهه هيك شوية، وراه كان يلزمها من عند يسحبها، كان طح يشمرها بالقاص. خلنا نكتبها، يشمرها بالقاص طح. كان شو يقول لي؟ يلا تعال لنا احنا 3 وانت بس واحد وبدون شغله. كان شباب انا هيك كنت باوعو، هيك كنت هيك شمارة. بس خلنا نرجع الشفرة. هيك سوى، اخذ من هذه الشفرة وشمرها هيك. قال لي تعال. انا قلت له الصيغة، نزعت لهم هيك القمص على شباب. كنت لابس بس هذا البلوز هيك، ودبيتها بصف الجنة. قلت له تعالوا لي. وقتها ما كنت لابس هذا الشيء، ما لابس. المهم كان اقول له تعالوا لي. اجاني اول واحد شباب، وراد اسمع الولد يضربني على وجهي. كان هيك اسوي وعلى بطني طح. كان يوقع يمشي. تمام شباب. كان شنو هذوليك الاثنين الباقيين يجوني هيك سوية هاي يلزمون. فهيك لزمان صدق. بس شنو انا سويت حركة ذكية شباب. لزمتهم من قمصانهم، وراها كان هيك افر بيهم هيك لحد ما هدوني. كان طح قلت خلاص براس. كان يوقعون، كان هذوليك اللي جراحتهم، هذوليك ايش قاموا لي. كان يجيبوا، كانوا شايلين هيك حدايق، واحد شايل حديدة، واحد شايل خشبة. فاجوني اني قبل جبت الشفرة هيك، ركضت عليها وجبتها. كان اقول لهم هيك فتحتها، كان اقول لهم تعالوا. الواحد هيك راد يسعد يضربني بالحديدة. كان شو اسوي؟ هيك الزمها ما ادري شلون. سبحان الله شباب، لا تسألون شلون. كان هيك الزمها. كان من الزمها اجيب الشفرة وطح على يده، لان ادري بس واحد حيد الحديدة. هو صدق سويته طح وعلى يده من هذا من هذا هد الحديدة. اجاني الثاني بالخشبة، ردت تسوي له نفس الحركة بس على شكله كان هو ما ضربها علي. هيك راد هيك يسويها، كان طح ونزلها لي جوا على يضربني يصير على بطن الشباب. بس انا كنت اذكر من عنده، اني هذا عرفته من غير عن قبل ان انزلها. كان هيك مو هيك راد يضربني، كان وشني طح وعبرت هيك من الخشبة. راد هيك يضربها، كان الزم ايده بالشفرة ووقعتهم. ما بقى بس واحد، البقية الاثنين هذول شراحهم، واثنين شققت ايديهم. فبقى لي بس واحد. كان شي يقول لي لو انت زناجه من وجهه. كان اقول له ماشي. هديت له الشفره، قلت له تعال. هيك شباب، كان انا بدون اي شيء طح بوكسيات سريعه البوكسيات طح.
طلعت عاد هنا وقع. انا خلصتهم اشوى بوعلكم على عبد الله. عبد الله هنا موقعها. عبد الله ضرب له واحد بالخشبه مطلع فاجر طلع من عند الدم. فهذاك اللي انفج بقى بالقاع يبكي. وعبد الله هد الخشبه يعني خاف لا يشتكون على الاداره اهاليهم وقام يواجه بيدي. فانا قلت له عبد الله انا وياك وش جيتون كان هيك يا شباب هيك انا هيك انت ويا ضربتهم واحد هيك دفرته ضربه نفس هسه ويا واحد دفرته بالقلب. كان شنو يجيني الثاني كان اقول له تعال لك والزمني من هنا وطح على وجهه ووقعته. بقى اثنين. عبد الله جم وين مو على اليمين على اليمن على صديق على عبد الله. عاد شنو من اجوا عبد الله كان ما ادري الظاهر دائم هيك قام صديق يقلدني يقول تعال يا ولد طح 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 طح. وعاد عبد الله شوي سمين بي شويه بيسمن. فشنو يعني جيت تكون ثقيله تكون ثقيله. فطح طح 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 ضربهم. والله شباب وقعناهم كلهم. والله تعالى شو هاي شوي على الجو. المهم والله شباب وقعناهم هيك كلهم. اشو انا بوعدكم يعني بجيب واحد والقى لكم باكيت مال جدايه. رحنا فتشناهم نصهم جايبين نرجيله والنص الثاني جايبين جدايه. اثاريهم صدق سرسريه بس ما يدرون احنا بينا منو. ما يدرون بابا. بس القنصة شو الجو صار بارد. فبوقتها الشباب كانت مطر اقول لكم. منا دمروا ملابسهم طين ومنا مشققين الايدين وكل شيء وصارت بيهم ما احكي لكم ولا تحكوا لي. كسرناهم وتكسر. فشباب احنا مثل ما قلت لكم وقتها كان خميس. يمكن قلت لكم ويمكن ما قلت لكم ما ادري. المهم فشباب وقتها كان خميس. فاجا ابوي فهم راح من راح بقينا احنا نسولف. اجا ابويا رحنا. عبد الله عاد راح مشي لان ما يقدر عاد ابويا يوصله وهو بيته قريب. فالمهم شباب صارت الجمعة صار السبت صار الأحد. داومنا الأحد شباب. عاد يابا شباب شنو من داومنا الأحد. اجى الدرس الأول مر على خير كان بوقت الرياضيات ونمت فيه. اجى الدرس الثاني علوم نمت فيه. الدرس الثالث مراد أحمد وعبد الله مزاحم دعم اسامينا. كان شو اقول له عبد الله تحضر انا شحكي قول اي والله لان احنا كان عندنا مديره ما مرات تصحى مديره مرات تصحى. فالمهم شباب صدق رحنا وين على الاداره. كان شي هذولي يقول لي من 10 طلاب لقيناهم بس هذول شو مسوين. نصهم جايبين اهاليهم وجايبين اصدقائهم على اساس شهاد اساس شافهم هم اصلا ما مداومين. فشنو شباب الجقاير والنرجيله شباب هذا النيتشه حطيتهم بالجنطه مالتي وبجنطه عبد الله. لا عبد الله ما حطيت بجنطته. ايش بي انا جاي انسى يخرب لنا شلون انا ما انسى. المهم شباب حطيتهم بجنطتي وضميتهم. بديت السحب الحفظ لان ادري بيهم ايش راح يسوون. فمن رحنا على الاداره قال لنا شنو انتوا راح تنفصلوا غصبا عنكم يوم راح تنفصلوا واستدعاء ولي امر وراح تضربون. كان انا شو اقول لهم اصبر لا تضربينه هسه الا تعرفين السالفه. كان تقول لي احكي بعد هاي كلي تبع ما قيل. فخلتني احكي. كان شو اقول ست اصبري دقيقه. والله شباب رحت جبت جنطتي وجدت تمام شباب. فتحت الجنطه وقلت لها ست طاوش. باوعت بواكي الجقاير والنرجيلات الالكترونيه. كان شو تقول لي ولك انت تهرب. كان اقول لها ست لا والله موني ست اسمعي بس خليني حتى افسر لك. كان شو تقول لي يلا احكي. كان اقول لها ست اسمع احنا بالخميس من طلعتينا
احنا رحنا على الحديقة لان انا بيتنا مستبكر وهي تدريبية. فتقول لي ايه؟ فقلت لها هذول الطلاب يجونا خيروا نوع من اثنين، لو نضربهم لو يضربونا لو نعطيهم فلوس. كان انا اقول لهم تعالوا يلا تريدون المكونات تعالوا. كان قلت يقول لي ايه، كان اقول هيك وهيك وهيك وهيك، حكيت لها السالفة وطلعت لها الشفرة وقلت لها هاي حتى الدم بعد بيها، حتى الدم بعد بيها. وهم شنو حاطين كاميرات على الحديقة، فانا قلت لها سد راجع الكاميرات اذا انت ما مفكرين. وهم كان شنو اقول لها، هم كان ست تشوف الغيابات مالت الخميس، لان هذولي ما مداومين عندهم بس 10 والباقيين كلهم عند غيابات. شافوا من الغيابات كلامي كان صحيح، راجعوا من الكاميرات كلامي كان صحيح. فالاهالي ضربا ظنان والطلاب اخذا فصل. احنا فصلتنا بس يوم واحد لان كنت مهرب اني، ففصلتني يوم واحد بس. فبوقتها شباب كان عندي امتحان اجتماعيات فرحت اكيد افرح. فالمهم شباب، فرجعت ثاني يوم الثلاثاء، من الاثنين قلت لك فرجعت الثلاثاء. كان اسال عليهم، كان شو يقولوا لي؟ والله شوف انتو من رحتوا على الاداره وهيك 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 انتو طلعتوا اصابين والمدرسه كلها قامت تخاف منكم، وهذوليك الطلاب انفصلوا شهر كامل، شهر كامل بسبب التدخين والتهريب والتهديد والعصابة. وهم كسالي. المهم شباب، أنا صديقي عبد الله قمنا نقعد ما حد يحاكينا، شباب ما أحكيكم ما حد يحاكينا، ليش نقعد لكم أنا بالرحلة هيك شباب ما ناقصني بس هي جلاس الشاي ها هي، وعبد الله بالرحلة اللي بصفي ما تيجي نسوي. ياهو يجينا ويقول لنا اقعد حنين، نقول له حبيبي كذا نفصلك شوية. قال لا حبيبي مو عليكم على الوراكم. نقول له كان شنو نقول له ايه عبالة. والله شباب كسرناهم تكسر، سحناهم سحن، وخاف هسه تسألون عنهم، هم جاي يداومون بس نفس الكسالة ولا واحد ندق بينا. وهذاك اللي انفيج طب مستشفى، وهذوليش اللي جرحتهم داوم غصبا ما عندهم. فشباب نصيحة من عندي لكم، أي واحد يهددكم طلع الشفرة المهم شباب، فمهماتين حافظوا على دراستكم، لأن يعني هسه نصكم اللي هسه جاي يتابعون كسالي، نصكم هسه كسالي، وأنا أدري إن هسه اكو ناس راح تفوت أصلا أنتم ما راح تعرفون، أدري أتحداكم هسه تحدي تفوتون تعرفون يلا. فاكو ناس إذا سمعت سوت التحدي وعلقت راح تكتب لي لا والله العظيم أنا شاطر. حبيبي أنا ما أشوف شطارتك إلا أشوفها بعيني، إلا أشوف درجاتك. المهم شباب نصيحة من عندي لكم ولكلكم، كلكم له بهارات مو مهم شباب، يعني شوفوا يعني تابعوا مستر بيست. سلام.